عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله باذن الله هننضف مع بعض المطبخ. بصوا المواعين، هنغسل مع بعض المواعين اهي بالشكل دوت، وشويه مواعين بعد الفطار. وكمان هنغسل الصينيه الالومنيا ازاي، هوريكي انا بلمع الالومنيا. وكمان المعالق اهيت في العلبه، زي ما اللي عارف القناه بتاعتي واللي عارفني انا ديت المعتاد بتاعي. بحط نص ليمونه مع شويه صابون مواعين مع شويه ميه، بحط فيها المعالق، ما بسيبهاش في الحوض مع المواعين. هنغسل مع بعض المواعين دي كلها دلوقتي، وهننضف المطبخ، وهوريك ان شاء الله باذن الله ازاي تخلي مطبخك ريحته جميله جدا وتعشقي دخول مطبخك. هقولك على كذا فكره هتعمليهم معايا ان شاء الله باذن الله وهيفيدوكي. قبل ما ابتدي الفيديو ما تنسوش يا حبايب قلبي الاشتراك في القناه واللايك عشان يوصلك كل جديد، وتفعلي الجرس. بصوا يا حبايبي، انا بستخدم الاسبونج في غسيل المواعين، بس النهارده انا هستخدم السلك البلدي، لان انا بصراحه هنضف تنظيف عميق، مش تنظيف كده وخلاص، لا، لان انا بحب السلك دوت في التنظيفات الرخامه والسيراميك. وكمان هظبط السيراميك وهنظبط المطبخ مع بعض وهنظبط كل حاجه مع بعض. بس ويخلي لك كمان ريحه مطبخك جميله جدا بخلطه جميله قوي هقولك عليها. يلا بينا نبتدي الفيديو ونغسل المواعين مع بعض، وهقولك نعمل ايه واحنا بنغسل المواعين. ادي حبايبي السلك اهوت خدمت. بصوا طبعا صابون المواعين دوت، ده صابون مواعين على ميه ليمون. انا غليت الليمون ونقعته وحطيت ميه ليمون على صابون المواعين زي ما انت شايفه كده. وهنبتدي بقى نستخدم المواعين. انا غسلت الكوبايات اهي، هنشطفها مع بعض. هقولك بقى على افكار ان شاء الله تحبي غسيل المواعين بيها، وكمان تريحك جدا في غسيل المواعين. بصوا انا هشطف الكوبايات واحطها. الافكار، اول فكره معاكي، اولا ما تكوميش المواعين عشان تحبي مطبخك دايما يكون رايق ويكون حلو. ما تكوميش المواعين معاكي خالص. لو اتوسخت كوبايه او طبق ابتدي على طول اغسليها، ما تخليش الحوض بتاعك يبقى فيه حتى طبقين على بعض، لا، حاولي ان انت بعد الفطار تغسلي المواعين، بعد الغدا تغسلي المواعين، تروقي المطبخ على طول. ريحي نفسك في غسيل المواعين. كمان هقولك على حاجه، لان المواعين لما بتتكوم قوي وعينك بتشوفها بتبقي زهقانه من غسيل المواعين، وتقولي يا انا هغسل كل ده، هعمل كل ده، فبتزهقي من المواعين، فما بتعرفيش ان انت بتبقي زهقانه. فانت اول حاجه، اولا ما تكوميش المواعين معاكي خالص. ثانيا استخدمي الصابون الحلو الكويس اللي يريح ايدك ويريحك في غسيل المواعين كمان، لان في صابون بجد انا بشوفه ما بيرجيش ووحش خالص. فانتي هاتي نوع صابون كويس يريحك وكمان ينظف معاكي المواعين. وكمان يا حبايبي التنظيف اهم حاجه فيه، ان انتي تستعدي لتنظيف كويس جدا. يعني مثلا ما تقوليش يا ده انا هقوم لسه هغسل المواعين، انا لسه هقوم اظبط الدنيا، انا هقوم لسه هعمل، انا لسه، بتزهقي نفسك وبتخنقي نفسك على الفاضي. لا، حببي نفسك في الحاجه هتخلص، بس حببي نفسك فيها، لان محدش هيجي يعملها لك الا انت برضو. فخلي الحاجه ان انت حباها عشان تبقى حلوه على قلبك وتقدري ان انت تستخدميها. بصي يا حبايبي، انا غسلت الاطباق اهي، نشطفها بقى مع بعض. الاطباق اللي استخدمت دي بتاعت مامتي مش بتاعتي، لما رحت عندها كانت مدياني حاجات فيها. حببي نفسك في الترويق والمسيح، حببي نفسك في شقتك، لان دي مملكتك ونظافتك ومكانك اللي انت بتبقي قاعده فيه. فلازم تحببي نفسك في المكان اللي انت قاعده فيه وتبقي حباه، عشان تقدري ان انت تعملي الحاجه بنظافه وتبقي حباها وانت بتعمليها، وما تزهقيش نفسك وانت بتعملي. وحاولي على قد ما تقدري لما تيجي تغسلي المواعين تذكري ربنا، خلي الوقت الاستغفار وانت بتغسلي المواعين. انا عارفه ان في ناس بتيجي تغسل المواعين بتفكر في حاجات كتير قوي، فما تحاوليش ان انت تفكري في حاجه، استغفري ربنا
وبجد والله العظيم ده اكتر وقت فيه الاستغفار جميل جدا، وانتي قاعده بتغسلي المواعين كده تذكري الله سبحانه وتعالى وتستغفري، تقولي الحمد لله، تحمديه. الحاجات دي والله العظيم في الوقت دوت بتفيدك قوي. ما تقعديش ان انت ايه تقولي لا انا هزعق وبتزعقي، لا، خلي الوقت غسيل المواعين دوت للذكر الله. بعد كده بصوا هنجيب المعالق اهي اللي انا قلت لكم عليها اللي احنا سيبناها هنا. ننضف المصفى الاول اهي المعالق. بصوا انا هغسل السلكه واحط نقطه صابون تاني ونبتدي ان احنا نغسل المعالق. المعالق انا قلت لكم بسيبها بالطريقه ديت لان بتتبهدل مني في قلب المواعين، انا ما بحبهاش كده بصراحه. ومبشره البطاطس لان انا عملت بطاطس النهارده. العلبه دي مخصصه للمعالق بس. انا والله انا قلت بس هغسل المواعين النهارده واتكلم معاكم شويه، يا رب بس الفيديو يكون خفيف على قلبكم. وهننضف مع بعض المطبخ. بدلق بقى الميه بالصابون ديت وبدعك العلبه لان عشان ما تعملش ريحه معاكي، وبشطفها وبسيبها برده على جنب، وبحط فيها شويه ميه تاني وشويه صابون تاني لان اي معالق متسخه دي هحطها في العلبه دي. بس قبل ما احطها انا بسيبها شويه تتصفى عشان الريحه ما تكمكمش فيها. بعد كده نشطف المعالق. بصوا النص ليمونه وقعت اللي هي في العلبه دي اهي. نبتدي بقى نبص المعالق مكانها، كل معالق مكانها اهي. صوص البطاطس نبتدي بقى ندعك الالومنيا مع بعض. الصينيه دي كان مكانها كيكه اهي. بصي كنت عامله صينيه كيكه للبنات. انا مش هدعك بحاجه، انا هدعك بصابون بس قبل ما ادعك عشان الالومنيا بتقشر لما بدعك على الرخامه بتقشر. لما بدعك على الرخامه هنا بتقشر مني، ولما بدعك في الحوض كمان بيتقشر مني. فانا هقولك على فكره، انت هتجيبي فوطه المطبخ اهي وهبتدي ادعك عليها عشان الرخامه ما تتقشرش مني. حاولي بقى تلمعي الالومنيا بتاعتك لان الالومنيا لازم تتلمع كويس، ما تخليهاش مغيره. بصراحه اللي علمتني في تلميع الالومنيا دي مامتي، لاني انا بجد كان عندها حللها بستخدم، بشوف الحلل بتاعتها ببقى فرحانه قوي بيها وبجمالها وشكلها. لكن انا الحلل بتاعتي ما كنتش بلمعها قوي زي ماما كده، يعني برضو مش زي الناس بتوع زمان دول، ربنا يديهم الصحه يا رب ويبارك لي فيها. بيلمعوا الدنيا قوي، يعني بيلمعوا الالومنيا وعندهم طول بال ان هم يلمعوها ويخلوها جميله. فانا خدت الطريقه من ماما بصراحه، يعني ماما هي اللي علمتني ان انا المع الالومنيا قوي وخدتها منها الفكره. ده الغطا بتاع الصينيه اهو. بصوا يا حبايبي، بصي يلا نبتدي نعمل الصينيه. هسيبها بقى الرخامه تتصفى اهو. برضه نحط حته صابون لازم بقى ان انا ايه بتقولي كانت دايما تقولي ايه هاتي صحه امك وصحه ابوكي. هي بصراحه بتتعب دراعي لان انا دراعي واجعني، ما بقدرش ان انا اتك على حاجه قوي. بس اهو على قد ما بقدر، على قد ما بقدر ان انا بخلي الالومنيا بتاعتي بتلمع، لان انا بحب بصوا الحاجه تبقى بتلمع كده وانا ماسكاها. بحس ان عايزه كده ان الحاجه تبقى بتزيق من كتر النظافه. اهم حاجه لما تيجي تغسلي الالومنيا عشان ما تكحريش الرخامه او تكحري الحوض، تحطي فوطه زي ما انا عامله كده. خساره برده الرخامه برده غاليه والدنيا برده غاليه، ما تقدريش ان انت تعمليها تاني اهي. لمعت بقى على قد ما اقدر. شوفوا ده اول مره واول فيديو نعمله مع بعض بغسيل المواعين في القناه، اول فيديو اهي. وبعد كده بقى هبتدي ان انا اغسل الفوطه اللي انا غسلت عليها اهي. احط عليها شويه صابون لازم
لازم بعد غسيل المواعين ان انا المع الفوطه كده. هي لسه هنلمعها تاني بس بعد ما اغسل البوتاجاز، بس انا عشان الالمونيا بتنزل حاجات سمرة كده عليها فغسلتها ونضفتها اهي. بص لونها، بص شكلها بقى عامل ازاي. بصي هسيبها بقى، هنشرها دلوقتي تنشف. الخطوه اللي بعد كده يا حبايبي، انا لسه طبعا ما غسلتش الحوض والرخامه زي ما انتم شايفين اهي مش نظيفه، والدنيا عندي مش نظيفه خالص، والفوطه هي انا سايباها تنشف. بصي يا حبايبي الخطوه اللي بعد كده، طبعا البرتقال تواجد في السوق ومالي الدنيا بصراحه. يعني دلوقتي بص انا عملت ايه، قشر برتقال وليمون اهو، الليمون وقشر برتقال انا غليته لمده حوالي 10 دقايق وسبته يتنقع شويه. عملت الميه دي، الميه دي بقى فايدتها في ايه؟ انت لو شميتي الريحه تحفه، ريحه البرتقال مع الليمون ريحتها جميله قوي، هتعقم لك الدنيا دي وهتظبط لك الدنيا، وكمان بتنضف. هقول لك دلوقتي هنعمل بيها ايه، يلا بينا. بصي يا حبايبي انا جبت البخاخه اهوت والقمع عليها، وهحط عليها الميه اللهم صل على النبي، الميه بالبرتقال، بقشر البرتقال بالليمون، جميله جدا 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 في التنظيف. حتى لو شميتي ريحتها كده هتلاقي ريحه المطبخ بتاعك كله متعقم وريحته جميله جدا، لان البرتقال على الليمون بجد والله العظيم جميل جدا. وهنحط بعد كده ايه، صابون، حبه صابون، عشان هنلمع بقى الدنيا دي كلها كده وهنظبطها مع بعض. حبه الصابون ما تكتريش قوي لان خليهم حبه صغيره بس كده كفايه، مش كتير. هنلمع بقى بيهم الدنيا دلوقتي وانا والله لو تقدري ان انت تشمي ريحه المطبخ هقول لك، بس انت لو عملتي الفكره دي عندك هتلاقي الريحه جميله جدا وهتدعي لي. يلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه بالبخاخ ده. بصي يا حبايبي انا حطيت في البخاخ اهوت، هبتدي بقى ان انا ارش على الرخامه كلها، وكمان هنا كمان على السيراميك. لازم بقى انضف الدنيا كده وحوالين اهو. بس الريحه جميله جدا جدا، لو انت هتشمي الريحه بجد والله جميله. البرتقال والليمون عامل ريحه جميله قوي، حبه صابون، وهنلمع الدنيا دي كلها كده، وهتشوفي كمان اللمعه بتاعتها. ولو عندك دهون هتلاقي برضو اللهم صل على النبي، الفكره دي هتبقى جميله. هشطف بس السلكه من الالمونيا اللي احنا عملناها. خلاص بقى انا كده مش هستخدم السلكه تاني في المواعين. هبتدي بقى ان انا ايه، المع بيها. ادي الرخامه بالشكل ده، وكمان الزوايا دي بيبقى عليها تراب كده لازم المعها. ودي السيراميك اهو كده. عملت الجزء اللي هو فوق الرخامه دوت. هوريكي كمان السيراميك لمعته جميله جدا بالشكل ده. وحاولي بقى على قد ما تقدري الزوايا اللي هي دي كده، لان بيبقى فيها اسمرار، لو مش هتقدري تجيبيها. ثواني هجيب الفرشه وارجع لك. بصوا يا حبايبي الفرشه دي انا بستخدمها للرخامه دي، انا سايباها مع المعالق وكده لان استخداماتها للمطبخ بس، عشان ابقى عارفه، لان في واحده استخداماتها للحمام وواحده استخداماتها للمطبخ، فعشان ما لخبطش الدنيا وابقى عارفه انا بعمل ايه. اهو الزوايا دي كلها، لان بيبقى فيها اتساخات كده ما بتعرفيش تجيبيها بايديكي او بالسلكه. بس كده نشطب بقى بميه دلوقتي. بس كده هنشطب بقى بالميه. بصوا يا حبايبي انا جبت الميه اهي، هبتدي ان انا اوقع السيراميك بالشكل ده. انا بصراحه بحب قوي ريحه الحاجه تبقى ريحتها جميله كده، بحب ريحه النظافه قوي اهي. وكمان بعد ما تدلقي الميه لازم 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 تنشفي، علشان خاطر الميه لما بتسيبيها بتغير ولا كانك عملتي حاجه. اهي ندلق ميه كده بالشكل ده. كمان انا نسيت كمان احط على المصبنه الصبانه او المصبنه على حسب ما انتي بتقولي اهي، وضعها كويس. حتى بصي هتلاقي في الاستانلس، على فكره يا جماعه برضو اللي انا عاملاه دوت للاستانلس بيبقى تحفه جدا. يعني لو عندك براد استانلس، حله استانلس، تقدري ان انتي تستخدمي الخلطه اللي انا عاملاها ديت في تلميع الاستانلس، جميله جدا جدا. وكمان للبوتاجاز، يعني برضو مش الاستانلس بس، لان انا هعمل لك بيها ريفيو بعد كده. البوتاجاز هيعجبك قوي اهو. وهشيل السفنجات دي، وكمان حنفيه الفلتر برضو لازم تلمع معانا.
بصي بقى كل حاجه بقى في المطبخ يعني. بصي حاولي اللي عينك تيجي عليه تلمعيه اهو. السيراميك بقى حوالين الحوض بالشكل ده. عاملين مزبله. نعم بصوا كده بالشكل ده. يا حبايبي جبت الميه ودلقت. في ناس بتقولك انت بتستهلكي ميه كتير. ما بصراحه بصوا النظافه مش هتيجي الا بكده يعني. انا مش معقوله هجيب كوبايه شاي وهمسح بيها او هنضف بيها يعني. لازم برضو ان احنا ندلق ميه ونلمع الدنيا دي عشان خاطر الدنيا بتاعتنا تبقى نظيفه يعني. بصوا بقى انا هدلق الميه من عليها وانشفها واوريكي لمعتها في الاخر. بصوا لمعه السيراميك، شايفه لمعه السيراميك؟ والله العظيم مش محتاجه كلام، هي قدام عينك اهي باينه. انا بقى هلمع الدنيا دي وهوريكي بقى في الاخر عامله ازاي. بصوا يا حبايبي انا لمعت الجزء ده كده. بصوا التلميع وبصوا الاستانلس وبصوا الفلتر وبصوا السيراميك. انا عملت الجزء اللي هو ورا اللهم صل على النبي، ورا فوق الرخامه ده كله. وادي الرخامه اهيت معاكي. بصوا الخلطه تحفه قوي وريحتها جميله بصراحه، لو جربتيها مش هتندمي. انا لمعت الجزء ده كده من الرخامه. بصوا بقى الجزء اللي هناك ده هشيل بقى كل الحاجات دي وهمسح برده الرخامه الجزء ده، وهرجع لك اوريك الرخامه كامله شكلها عامل ازاي. ادي يا حبايبي خلصت الرخامه وخلصت الجزء ده برده اهو نشفته. بص اللمعه بتاعته. وخلصت الحوض برده اللمعه بتاعته عامله ازاي. وخلصت الجنب ده كده. انا خلصت الرخامه كلها اهي باكملها. وخلصت الحنفيه وحوالين الحنفيه وخلصت السيراميك والدنيا دي كلها ظبطتها. ادي الرخامه فضيت خالص وخلصت المواعين. يلا بقى نبتدي نشوف نعمل ايه تاني في المطبخ مع بعض. بصوا يا حبايبي للاسف البخاخه بقيت ابخ بيها مش راضيه تبخ، لان تقريبا قشر الليمون دخل فيها او الحبيبات اللي هي بتاعه الليمون الصغيره دي دخلت فيها. فانا هشيل البخاخه وابتدي ان انا هستخدم كده على الفوطه. احط حبه على الفوطه وابتدي المع بيها. بصوا يا حبايبي اهي الفوطه هحط حبه هنا صغيره كده عليها كده. وهبتدي بقى ان انا المع بيها. نلمع بيها ايه دلوقتي هقولك. بصي هبتدي ان انا المع بيها التلاجة، عشان انا عايزه برضو من ضمن النظافه اللي انا بعملها ان انا ابتدي ان انا المع التلاجة معاكم اهي. الريحه جميله جدا، ريحه الليمون بصراحه مخليه التلاجة ريحتها جميل، او تنظيف المطبخ ريحته جميله قوي. هلمع التلاجة كلها بالطريقه دي. بصوا هنا كده في بصوا حتت مش نظيفه ازاي. تنضف في ثواني من غير دعك من غير اي حاجه. بصوا ادي لمعت معاكم اهوت التلاجة. بصوا شكلها عامل ازاي واللمعه بتاعتها باينه وجميله اهي. هبتدي بقى ان انا المع ايه تاني المطبخ. بصوا حبايبي المطبخ اهو طبعا مش نضيف اهو. بص فيه اتساخات برده عليه اهي عايزه تتلمع. انا هبتدي برده ان انا امسك الحته وهجيب الكرسي لان عشان اطول. هبتدي ان انا المع المطبخ كله. هوريكي برده لمعته في الاخر اهو. بص انا جبت الكرسي اهو وطلعت عشان اقدر ان انا اقول لك كمان الخلطه. بصي انا مش ماسكه سلكه في ايدي ولا ماسكه اي حاجه، كل اللي انا ماسكاه فوطه بس. وبصي لمعته وفوطه، انا مش ماسكه سلك ولا بنضف بس بسلك خالص اهو. بص اللمعه بتاعته مش ماسكه اي حاجه في ايدي، هي الفوطه كمان. بص الفوطه الخلطه من كتر ان هي جميله جدا مش مخليه اي حاجه على المطبخ، لان كمان البرتقان والليمون حمضي في التنظيف كمان بينضف جدا اهو. بص كمان النحاس اللي هو الذهبي ده برضو لمع معايا اهو. كده خلصنا المطبخ. بصي شكله عامل ازاي. بصي اللمعه بتاعتهم اهي. بصي يا حبايبي الازاز بتاع اللهم صل على النبي، الازاز بتاع البوتاجاز مش نضيف خالص. انا برضه هرشه بالبخاخه ديت عشان بس انا مش قادره ان انا اقرب لان مرايه البوتاجاز مبيناني. انا هرش بالبخاخه بس وهوريكي دلوقتي. بصي قبل وهوريكي بعد بالخلطه اللي انا عاملاها. الخلطه اللي انا عاملاها عباره عن ايه؟ قشر برتقان وقشر ليمون غليتهم على البوتاجاز لمده ساعه. معلش انا اسفه 10 دقايق. وبعد كده قفلت البوتاجاز وسبتهم حوالي ربع ساعه. بردت خالص بديت استخدمها بقى في الخلطات. يا بقى لو استخدمتيها وهي سخنه على الدهون، الخلطه وهي سخنه استخدمتيها على الدهون جميله جدا. انا بصي يا حبايبي هبتدي بان انا لمع الازاز اهو. هوريكي دلوقتي هعمل ايه. ادي يا حبايبي خلصت البوتاجاز اهو. شفتي ده اهو يا حبايبي خلصته. ولو ترجعي بالفيديو لورا هتشوفي شكله، ودلوقتي هتشوفي شكله عامل ازاي. انا لمعته بالخلطه بس اللي انا قلتلك عليها. وادي شكل باب البوتاجاز
هو بينشف بقى هيبان اكتر. معلش يا حبايبي انا بنهج عشان خاطر، لاني بجد تعبت مش قادره. بس عامه اهو شفتوا البوتاجاز عامل ازاي ولمعته بانت جدا. الخلطه جميله جدا وممتازه جدا معايا. هنبتدي ان احنا نخلص بعد كده هنشوف نعمل بيها ايه تاني. بصي يا حبايبي الخلاط برضو انا هبتدي ان انا هلمعه بيه. انا سبته كده عشان خاطر برضو اوريكي انا هلمعه ازاي. بص التراب برضو هحط حبه من الخلطه على الفوطه من غير برضو سلك ومن غير اي حاجه. فين الفوطه؟ ثواني اجيبها اهي. الفوطه اهي هحط عليها حبه برضو من غير سلك. الخلطه من غير سلك بصراحه عامله الواجب معايا جدا. بصوا والله العظيم ما بدعكش ولا بص ولا بتكه ولا اي حاجه اهي. بس بصوا من غير اي حاجه. مش عارفه بقى لو جبنا سلكه بقى ولمعنا لان هي اصلا مش محتاجه. بس الزوايه دي انا مش هعرف اجيبها الا بالفرشه اللي هي باستخداماتها. هحط عليها حبه برضو اهي بالشكل ده اهو. كده ان انا ايه اشيل الزوايه دي كده منها لان انا مش هعرف ان انا اجيبها خالص بالفرشه اهي. هلمعها بقى كده بالطريقه دي كلها لان انا مش مالكه بصراحه. بصي ما بتطلع اهي كل الزوايا بقى اللي هي المخفيه دي كده المداريه. هتقدري ان انت تجيبها الفرشه دي سحر. انا بستخدمها كتير قوي في حاجات كتير اهي. هخلص بقى كده بيها وهرجع لك. يا حبايبي انا نضفته وخلاص اهو. خلصت التنظيف بتاعه بس في حتت كده انا مش عارفه اجيبها بصراحه لان الفرشه برده مش مالكه فيها ان هي تدخل. انا حاولت ان انا انضف على قد ما اقدر اهو. لمعته معاكم بالخلطه برده اللي انا قلت لكم عليها. هحطه بقى على جنب وارجع لك. هبتدي بقى ان انا اغسل الفوطه بصوا الحاجات اللي هي نازله منها. هبتدي ان انا اغسلها بقى وهعصرها وهقول لك هعمل بيها ايه تاني. بصي يا حبايبي غسلتها. انا والله زعلانه قوي ان البخاخه باظت لان البخاخه دي بتنفعني جدا. هنعمل بيها ايه دلوقتي؟ بصوا طبعا هننضف التلاجة الغساله من بره برضو هي كمان من ضمن التنظيفات برضو اللي احنا نعملها. هنلمعها برضو من بره كده وغطا الغساله الدنيا دي كلها برضو عشان ريحه المطبخ تبقى نظيفه وريحه البرتقال والليمون تبين في المطبخ النظافه بتاعتك اهي. انا لمعت الغساله اهي زي ما انت شايفه. بصوا بقى السيراميك من هنا بصي متسخ ازاي. انا مش عارفه باين ولا لا. بصي الاتساخ بصي متسخ معايا خالص. انا برضو هوريكي هعمل ازاي. انا مش هجيب سلكه برضو بالفوطه عشان اوريكي اني هنضف ازاي من غير سلكه ومن غير اي حاجه عشان تعرفي ان الخلطه دي جباره بجد. من غير اي حاجه هتلمعي بيها السيراميك اهي بالشكل ده. بس في حتت جبس كده من النقاشه دي اللي محتاجه فعلا سلكه. بس بصوا من غير اي حاجه. بصوا دي جبس كده او اسمنت متهيألي او عيب في السيراميك مش عارفه والله. بس هو تقريبا عايزه سلكه دي. بس بصي طب اهي. بصي حته صغيره اهي هتتشال معايا بكل سهوله برضو اهي. اتشالت اهي بالخلطه اهو. ابتدي ان انا المع السيراميك ده كده كله. بصوا انا ما مسكتش السلكه وما مسكتش حاجه عشان اتعب ايدي ولا اقول لك هاتي سلكه وبلي لو عندك الدهون مستعصيه بقى انت هتسخني بصي السيراميك بقى عامل ازاي. هتسخني الخليط دوت اللي هو البرتقال مع الليمون. هتسخنيه وهتحطي عليه الصابون وهتبتدي ان انت تستخدميه في اي دهون مستعصيه معاكي ان شاء الله باذن الله. الخلطه دي هتعجبك. هو الفيديو النهارده خلص معايا. يا رب الفيديو يكون خفيف على قلبكم وعجبكم. ده الروتين بتاعي في تنظيف المطبخ. انا عملت الرخامه وعملت السيراميك وظبطت الدنيا زي ما انتم شايفين اهوت. يا رب الطريقه تعجبكم. وكمان يا حبايبي نسيت اقول لك على حاجه. السلكه خلاص انا خلصتها وخلصت التنظيف بتاعي زي ما انتم شايفين. انا لو سبتها كده على الحوض باجي بعد ربع ساعه بلاقي الدنيا دي سطت من هنا وباظت معايا. فما ينفعش طبعا. لازم ان انا بعد ما استخدمها اعصرها كويس وارميها في الباسكت. يا اما لو عايزه تستخدميها تاني بس نصيحه يعني ان بعد المواعين عملتي بقى الرخامه وعملتي بقى الحوض وعملتي ده كله ما ينفعش ان انت تغسلي بقى المواعين تاني. بعد كده ترميها في الباسكت على طول وتجيبي سلكه نظيفه للمواعين الجديده. وطبعا المواعين ما بتخلص. بس زي ما بقولك حببي نفسك في مطبخك. ما تحاوليش ان انت تكتري المواعين عليكي.
حاوليش ان انت تتقلي المواعين عليكي وتبقي زهقانه وتشوفي الحوض مليان وي وي والكلام دوت. حاولي كل حاجه ما تكون بسيطه انت بتحبيها اكتر، وتقدري ان انت تستفادي اكتر، وتقدري كمان تنضفي دنيتك اكتر. الطبق اتوسخ تقومي على طول غسلاه، الحوض اتوسخ تقومي على طول غسلاه. اي حاجه شايفاها وعينك جت عليها بتدي نضفيها على طول، لان بجد والله النظافه انت لو استمريتي على اللي انا بقولك عليه دوت هتحبي شقتك وهتحبي بيتك وهتحبي مطبخك وهتحبي كمان غسيل المواعين. انا يا جماعه من عشاق غسيل المواعين، انا بحب غسيل المواعين جدا جدا. يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم. معلش انا اتكلمت كتير وصورت كتير بس الافاده. يا رب تكونوا استفدتم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.